وانا بالنسبه لي هعملها زي المطبخ عندي زي المطبخ انا هعملها زي المطبخ واخرج زي المطبخ. اما تقول ان هي المطبخ لها قلب عايز قلب يعني انا بتلاقي كلام انا هعملها زي المطبخ صح كده؟ يعني انا حبيت هي اللي تعترف ان المطبخ قلب عايز قلب فانا اه بعد تقول لي ايه؟ يقول لي ده مخرج يبقى انا دراسه في الشيء بس مع الدراسه ما كانش في حاجه في الدراسه مع الشيء.